مشوار على بيت اهلي، حاخطف اجري قوام وارجع، ومنه بجيب التفصيله لخاتون بتكون خلصت. استني استني، لا تطولي. ايه يا لا ما رح اطول، مشوار الطريق وراجع. يلا قلبي على نار بسرعة. اهلين يا مو، تفضلي تأمريني. شلونك يا مو؟ تمام الحمد لله. دخلك تفصيلة خاتون خلصت؟ ايه خلصت يا مو، كنت ناوية اخذ لها اياها. اما انا اجيت مشان ما تعذبي حالك. وين حميدة؟ عند كريمة. طب زكاتك يا مو، وضبي لي تفصيلة خاتون لبين ما اروح اعمل فنجان قهوة اشربه انا وياكي. ايه من عيوني تأمريني. يلا.